عسلامة عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل. جيتكم اليوم فيديو جديد، ان شاء الله يا ربي يعجبكم. اليوم الدبارة متاع النهار الثالث من رمضان. الحمد لله يا ربي تعداو 3 ايام محلاهم خفاف يهبلوا. حاسيلو دبرتنا ال plat principal نتاعنا باش نعملو خبزة محشية، وهني اول حاجة بديت نحضر فيها باش نعمل ال sauce tomate نتاعي. قصيت 3 طمطومات ومعاهم بصلة باش نحطهم في ال hachoir ونرحيهم. تابعوا معي الفيديو، ان شاء الله يا ربي يعجبكم. صاي قصيتهم وبديت نرحي فيهم. لا غالب البنات والله العظيم ان ما نجيلكم في الليلة ما خاطر عندي ساعة ولدي التوفيق خاطر رقد لي شوية في السهريه، كان سمعتوا صوتك ولاك اعذروني ما لقيتش حتى وقت راني منتج فيه. عاود بدا بالاصوات نتاعو، راهو كان في البيت الاخرى. دخلت انا بيت النوم كان يتفرج على التلفزة، سايب الدنيا كله جاني يجري. حسيلو البنات بعد ما رحيت الطماطم والبصله نتاعي باش نحطهم في الكاسرونه. انا الخبزة نتاعي ماهيش كبيرة برشا، باهيه متوسطه تو تشوفوها. حسيلو حطيت شوية ماء في ال hachoir وصبيت عليها على الطمطومه نتاعي، وباش نحط لها باش نفوحها شوية. لا مش باش نفوحها، باش نزيدها طماطم. توا زدتها مغرفه طماطم double concentré. وينكم البنات؟ شو عاملين؟ شنو احوالكم؟ شو عاملين في ال3 ايام الفلانيين؟ حاسيلو نرجع للفيديو نتاعنا. عملت شوية هو normalement نعملو حبق، يعني ما عنديش حبق، عملت زعتر وكليل ونحب برشا طماطم في ال sauce tomate، وعملت ملح وباش نعمل، لا ما عملتش الملح، عملت الزيت وباش نعمل الملح وشوية كركم وكهو في بالي، اي كركم وزعتر وكليل وملح كهو، وباش نحطها تطيب. حبيت نبدا sauce tomate نتاعي الاولانية، تشدي شوية وقت وعندي برشا حاجات باش نعملها مع بعضهم، donc الغاز باش يكون occupé برشا. بديت بال sauce tomate وباش نخليها تطيب، وخليكم معايا وشوفوا بقية الفيديو نتاعنا ان شاء الله يعجبكم. لأن بعد ما حطيت ال sauce tomate نتاعي تطيب، جيت باش نعمل العجنه نتاعي. حطيت شطر كاس ماء دافي، حطيت فيه sachet خميره فورية ومغرفه سكر، وباش نخليهم يتفاعلوا مع بعضهم. والله البنات عندي connexion ضعيفة على الاخر على الاخر. normalement الفيديو اللي تاع ثاني نهار ما يوصلش retard برشا، لا غالب بقى لي برشا وهو يهبط وما هبط كان بالسيف. المهم البنات جيت لهنا بعد ما حطيت الخميره مع الماء والسكر، حطيت الفرينة في ال bol نتاعي، حطيت presque 500 غرام، اما باش نزيدها شوية من بعد وتشوفوها. المهم باش نزيدهم كويس زيت. هذه عجينه تنجموا تعملوها حتى للبيتزا، ياسر هشوشه وبنينه على الاخر. عملت كيس متوسط، مش كيس كبير، كيس صغير زيت نباتي، وخلطت شوية الفرينة مع الزيت بالكدا. عملت نصف مغرفه ملح. الملح ديما نحاولوا نبعدوه شوية على الخميره خاطر يطفيها. زدت شوية، ممكن حكاية 600 غرام اكثر شوية. باش نجيب العظيمة نتاعي باش نحط كعبه ياغورت طبيعي. تنجموا هذه تعوضوها بالحليب، تنجموا تعجنوها الكل بالحليب، ما تستحقوش الياغورت الطبيعي. وفقست العظيمة وباش نبدا نعجن في العجينة نتاعي. الخميره نتاعنا سي تفاعلت بالكدا بالكدا، شفتوها كيفاش ولات. باش نبدا نعجن في العجينة نتاعي. العجينة هذه كما قلت لكم تنجموا تعملوها برشا حاجات، يعني متعددة الاستعمالات، تعملوها في اي حكاية، في السوفلي تعملوها، حتى خبز يجي مبسس يهبل، تعملوها في البيتزا، تعملوها في برشا حاجات ياسر طيارة. لهنا بعد ما لميتها بالكدا حطيتها على الرخامه وبديت نعجن فيها باش نعجنوها شوية لين نسمعوها ولات تترشق ونحسوها ولات souple. ماكم تعرفوا انا ما نعجن كان على الرخامه باش نحسها تعجنت بالكدا. الله غالب البنات ولدي بحذايا راكم تسمعوا. باش نعجنها بالكدا بالكدا. البنات اليوم باش نطيب معاكم خبزه محشيه، باش نعمل زوز سلايط كيف العادة، وباش نعمل شوربة وبريك. الحمد لله رب العالمين. كملنا عجنا العجينة نتاعنا، حطينا لها شوية زيت وغطيناها في ال bol نتاعنا وحطيناها تخمر. لهنا شوفوا ال sauce tomate نتاعي محلاه، جات تشره، حضرت ça y est. جيت باش نعمل السلطة المفوره نتاعي اللي هي كل يوم نعملها، هي والسلطة الخضراء، خاطر احنا كل واحد يحب نوعية نتاع سلطة. باش نقص السليطه نتاعي ونحطها تتفور، والحمد لله العجينة نتاعي عجنتها وخليتها تخمر. ال sauce tomate نتاعنا، سامحوني البنات راهو يلعب وهلكها الدنيا بالحس وبالتقربيع، الله غالب، سامحوني بالله، سامحوني على قلق. سامحوني البنات مرة أخرى قصيت وهاني رجعت، وباقي والله العظيم يعمل في الحس، يلعب بتابوري ويلعب بكرسي، زوز يعمل في برشا حس. المهم البنات كيما حكيت لكم العجينة نتاعي ça y est تعجنت وبقات تخمر، ال sauce tomate نتاعي حضرت، السليطة المفورة نتاعي حطيتها تتفور، هاوينها بحذاكم هاوينها قدامكم تشوفوا فيها. وجيت لهنا باش نعمل الشوربة نتاعي، قصيت بصلة صغيرة، أنا راني الشوربة نعمل فيها البصل، mais نعملها جويدة على الآخر، وحطيت طروف اللحم تقلاو شوية، وجيت لهنا باش نكمل نفوح. حطيت مغرفة طماطم وحطيت التابل الكروية والثوم بطبيعتي ديما نهرسهم مع بعضهم باش نخليهم زادا يتقلاو شوية. كما تعرفوني هذه طريقتي أنا. بعد ما تقلاو صبيت شوية ماء juste كاس باش نكمل نفوح. حطيت فلفل أحمر، كركم، ملح، كهو الفحات العادية اللي الناس الكل تعرفها. زدت شوية حمص، أنا في العادة شربة ما نعملهاش بالحمص، راه جاي على بالي باش نعمل شوية حمص حطيت. يا ربي والله يتبع فيا وين نمشي يتبعني يعمل الحس. المهم البنات كملت فوحت فحات كاملة وحطيت قرنين فلفل، ماكم تعرفوا الفلفل هذاك اللي معروف انا نحبه برشا، وخليتها تطبخ شوية مع شوية الماء كهو. وجيت لهنا باش نقص البطاطا باش نقليها باش نعملها في الخبزة المحشية. هاوينو كل شيء نحط حاجة ونبدا في الأخرى باش نجم نوصل، خاطر كيما تعرفوا الوقت يلز، باللي تبدا بكري الوقت يلزك راهو. لهنا البنات قصت لي دبوسة الغاز وفات، كيما قلت لكم قصت لي دبوسة الغاز. j'ai pas vu قصت لي بكري شوية في ساعة مشى بسام جابها وجهها، و le temps اللي هو مازال ما جابهاش انا حبيت نعمل حاجات حتى كان الغاز مقصوص مش مشكلة. قصيت البطاطا، قصيتها هكاك des cubes باش نقليها وباش نحطها في وسط الخبزة نتاعي. بعد ما قصيت البطاطا لهنا جبت شوية الدجاج نتاعي، انا خلطتهم شوية سكالوب على شوية ستيك ومعاهم كبده نتاع الدجاج باش نقصهم الكل ونحضر اللي تجيني دبوسة الغاز. سامحوني البنات، نقسم هكاكا جويتين وتو تشوفوني كيفاش باش نقليهم، باش نعملهم بطريقة محلاها، طريقه تنجم تكون تشبه للشاورما، تنجم تحطها في ساندويتشات، تنجم تعملها في اي حاجة، ياسر تطلع تجيب بنينه على الاخر. هنا بديت نقص في ستيك، لا سكالوب، في الاول كنت نقص في ستيك وتو وليت نقص في سكالوب. حاسيلو باش نكمل نقصهم الكل ونحضرهم لين نجي دبوسة الغاز كيما قلت لكم. ما بقاش برشا باش نكمل نقص. شنو مازال لي يعني باش نحضر انا توا في المرحلة هذه؟ مازال لي السلطة الخضراء والبريكه كهو. جيت لهنا مرقت الشوربة نتاعي الماء كامل وهوينها السلطة تتفور، وجبت الفريت. بسم الله الرحمن الرحيم. نعرفش بيني انا نبدا نسجل وصوتي يدخل في حيط. خليت البطاطا تتقلى وغسلت الشوربة شعير ورميتها. اوين السلطة تطيب والشوربه قريب تطيب، لا الشوربة مازالت المحالة، اما رميت الشوربة والبطاطا في نفس الوقت تتقلى. الله غالب، ورمضان شهر محلاه وشهر العبادة، اما والله الضغط نتاع الكوجينه ربي يعين كل امراة، وان شاء الله باجره، وان شاء الله يا ربي كل راجل يقدر تعب المراة اللي بالحق قايمة بعائله كاملة وتطيب وتصنف وهي صايمه. البنات بعد ما نحيت البطاطا حطيت الدجاج، ولهنا السليطه نتاعي المفوره حضرت، وباش ماذا بيا نرفسها وهي مازالت سخونة، خاطر une fois بردت ما عادش تترفس لي. وهوين الدجاج نتاعنا باقي يتقلى، باقي نراقب فيه، حطيت له شوية ملح باش نحط له شوية ماء. الغالب انا ما غير ما ركزت صبيت بزايد ماء، normalement ما يستحقش برشا، خاطر كيما تعرفوا الدجاج ما يتطلبش برشا وقت باش يطيب. انا باش نصب شوية ماء باش نجم نفوح عليه، باش نعمل عليه زعتر وكليل وكركم وملح الملح بالطبيعة وشوية فلفل اكحل. ان شاء الله يعجبكم البنات الفيديو، ان شاء الله ينال استحسانكم، ان شاء الله نشوف شوية تفاعل، شوية تفاعل يخليني نتشجع نعمل فيديوهات اخرين. الله غالب البنات، صوتي نقص ونرجع وولدي وكل، الله غالب اعذروني. لهنا حطيت الدجاج نتاعي باقي يطيب، وجيت نرفس في البطاطا، مش بطاطا استغفر الله العظيم، نرفس في السلطة نتاعي باش نحطها على جنب وباش نكمل الباقي. حطيت عظماتي يتصنتوا، ماكم تعرفوا السلطة استغفر الله العظيم والله ما نعرفش بيني، الخبزة المحشيه يتحط فيها العظم المصموطه. خليت كل شيء على الغاز يحضر، وجبت السلطة الخضراء نتاعي بديت نقص فيها. كهو يعني بالحق من هذه لهذه، من هذه لهذه، ما نجمش نعمل pause، juste نعمل pause باش نجم نصلي، نمشي نصلي ونرجع، هذاك ال pause الوحيد. ماكم تعرفوا زاد التصوير البنات، يعني الحاجة باش تعملها في ساعة تولي تعملها في ساعتين. ربي يعاون صاحبات القنوات الكل وربي يرزقهم ان شاء الله. السليطه نتاعي فيها فقوس وبسباس وطماطم، ما عملتش فيها بصل اليوم، وسناريا. سناريا نعملها râpée، انا ما نقصهاش خاطر تجي كاسحه. والله ما نعرف شبيه صوتي، apparemment قريجمي باش تبدا توجع فيا، خاطر نحس فيها مقلقتني على الاخر. البنات باش نسألكم بالله في شنو باقيين تتسحروا، انا ما لقيتش لتوا فكرة للسحور. انا ما ناكلش الحاجات ال salées، ما ناكلش الحاجات اللي باقية من الفطور، وما نحبش زاد حاجات sucrées برشا، وما عرفتش شنو نتسحر. نحب حاجة هكا تكون ماهيش رزينه برشا وما تقلقش وما تعطرش بالطبيعة. لا غالب البنات والله انا في بيت النوم مشي للكوجينه تو. بسم الله ما شاء الله على وليدي ربي يحفظه. كيما تشوفوا فيا البنات نتفقد في الحاجات الكل مع بعضهم، كل مرة نتفقد حاجة وفي نفس الوقت نقص في السلطة نتاعي. كل نهار وقسمه، وتعرفوا ما العبد كي يبدا صايم يبدا يتشهى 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 وفي الاخر ما ياكلش. راهو الحكاية دي وقتاش نقتنعوا بيها؟ بعد ما توفى الجمعة الاولانية نكتشفوا اللي احنا نطيبوا في برشا حاجات زايدة ونقصوهم بطبيعتنا. انا بصراحة ما ناكلش برشا، ناكل سلايط شوربة، الحاجة الاخرى ديما ناكل منها شوية ونوخر. البنات لهنا الدجاج نتاعي الماء هذاك صاي تبخر وباش يقر زيتو صاي، باش نقصلو بصله ونحطها عليه. جربوها الطريقة هذه ياسر طيارة، كي يتقلى صاي الدجاج نتاعك. تقص بصله وتتقليها معاه، وفي الاخر كي قريب باش تطفي عليه ترميله شوية معدنوس وتخليه يذبل معاه. ياسر تجي بنينه الوصفة، وجربوها وتفكروني، ياسر ياسر طيارة. oui ماما، oui حبيبي. شنو ماما؟ شنو؟ غاز. أحا في الغاز. غاز. سامحوني البنات مرة أخرى، أكيد سمعتوه شنو كان يحكي لي، يعمل لي أحا غاز، ما فهمتوش. مشيت لقيتو جبد كسرونه وحطها فوق الغاز، المحالة الحمد لله الغاز ماهوش يشعل، ما دي ساعة متاع الليل تو. أما يخوف والله العظيم، ولا يخوف ولدي على الآخر. الغاز متاعي قصير واطي، وهو ولا ينجم يجبد كل شيء، وربي يستر إن شاء الله. نرجعوا البنات لدبارتنا. حطيت شوية المعدنوس وخليتهم يتذبلوا، وجيت لهنا جبت العجينة نتاعي، لقيتها خمرت وليت ما شاء الله بالحق tellement عجبتني، تحسها تتاكل وهي نية. وين ولدي كل مرة يمد يدو راهو عذبني في حكاية العجينة النية. والله برشا عباد خوفوني، قالوا لي تعمل له الدود. المحل انا ما نعملش برشا، ما نطيبش برشا حاجات هكا بالمعجنات. mais ها وين يشوفني مرة بعد قداش يكبش فيا يحب ياكل منها، نولي نعطيه كل مرة طرف صغيرون باش يبعد عليا. شوفوا كليديا، شوف البنات. كملت بسطت الشطر الاولاني نتاع العجينة وحطيته في البلاتو نتاعي، وشوفوا كيفاش طلعته على الجناب باش الحشوه الكل يجي في الوسط. وشوفوني كيفاش باش نعملها. حاولوا ما تكونش العجينة خشينه باش ما تجيكمش ياسر شايحه، باش الحشو نتاعكم يجي باين. حاسيلو هذيك ال sauce tomate نتاعي، شوفوا لها محلى زينة ياسر، جات بنينه وال texture نتاعها محلاها. باش نوزعها بالكدا بالكدا على الخبزة الكل وشوية في الجناب زاده باش تجيني مفوحة وامورها واضحة. الحشو نتاعي كما شفتوا الدجاج هذاك اللي عملته على الطريقة نتاع الشاورما، وبطاطا مقلية وعظم مسموط وجبن، الحمد لله. وهي راهي الخبزة هذه انت شنو تحب، شنو تحشيها، نجم تعمل فيها تن، نجم تعمل فيها شنو تن دجاج اللي تحب عليه انت، نجم تشخشخها باللي تحب عليه، يعني عندك حرية في الحاجات اللي انت تحبهم واللي يقول لي انت تحبهم، تطلع بنينه وبالعجينه هذيك بال texture نتاعها اللي تطلع ياسر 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 هشوشه تهبل. شوفوا البنات، كملت حطيت البطاطا وحطيت العظام وما صورتش معاكم وحطيت الجبن، والله ما نعرفش انا صورت normalement، ما نعرفش وين الفيديو اللي صورت متاكدة اللي انا صورت، mais كي جيت نحط فيه الفيديوهات في المونتاج نسيت ما حطيتوش. حاسيلو كملنا سكرناها بالكدا بالجناب وحطيناها في ال four على 180 درجة، نشعلوه من اللوطة في الأول، هي تحمر شوية من اللوطة وحنا نشعلو من فوق باش نكملو نحمروها من فوق. بعد ما حطينا الخبيزة نتاعنا في ال four، جيت لهنا باش نعمل كعبة بريك بالعظمة. أسرعني من الحشو الآخر، surtout أنا عاملة برشا حشو في الخبزة، ما حبيتش نكثر منه ومنه. حطيت شوية معدنوس، شوية تن، شوية جبن، وحطيت العظيمة وحطيت عليها شوية ملح وكهو. وبصراحة بديك العظمة أبن، أما يتكلف برشا، يولي إذا كان باش تعمل أنت تزينة باش تعمل فيها 12 كعبة عظام ياسر تتكلف، و même temps مش باهي برشا برشا العظام. المهم البنات هذيك طريقتي في البريكة نتاع العظمة، الناس كل تعرفها. لهنا نسيت الخبزة، كان زدت شوية راهي ولات كحلة من فوق، mais الحمد لله طابت في حقها. وهاكم تشوفوها، شوفوا لي هيك الزين، نودكم من شهيكم يا البنات، راهي جات بنة. تخيلوا انتم الحاجات اللي محطوطين مع بعضهم الكل في وسطها ومع العجينة هذيك القطنية، بصراحة بنة ولا أروع. لهنا عذبتني شوي خاطر نقص فيها مازالت سخونة، المغرب صيب شيذن والبلاتو سخون، وانا نحرك منه ومنه، وكان اللي حاططها تحت البلاتو باش ما تهلكليش ال papier peint، تتحرك برشا، يعني جا كل شيء مع بعض. المهم البنات، لهنا حبيت نحي ال morceau، علاش تعذبت فيه شوية؟ على خاطر. الدجاج نتاعي يجيني في القصة بالضبط، يعني ما يعطينيش الطوع، ما يخلينيش نجبد ال morceau فيسع، يعني نبقى نقص ونعاود باش يطلع فيسع. شوفوا لا مازالت سخونة على الاخر. نودكم ونشهيكم ان شاء الله قسمكم في الجنة يا ربي. شوفوا لي هاك الزين، شوفوا بسم الله ما شاء الله، ياسر جات مزيانه وياسر جات بنينه. نودكم ونشهيكم مرة اخرى، جربوها ياسر طيارة، ياسر طيارة الطريقة، تنجموا تعملوها حتى للسحور، surtout هي ما فيهاش حاجات حارة، salé كهو من غير حروره، خاطر ما حطيتش فيها هريسه، تنجموا تحطوا فيها راهو اللي يحب. لهنا البنات طاولتنا حضرت والحمد لله رب العالمين. بعد التعب اللي صار فينا في الكوجينه نوصلوا نعملوا طاولة كما نحبوا احنا. ان شاء الله ربي يعطينا الاجر كلنا نساء اللي نتعبوا. المهم نحب نقول لكم صح شربتكم الناس الكل، ونودكم ونشهيكم، وان شاء الله عجبكم الفيديو متاعي وعجبتكم الطاولة متاعي. وبعد بالطبيعة ما نكملوا فطورنا نغسلوا الماعون، نعملوا هاك القهيوة، نعمروا روسنا. حطيت بحذاها كعيبة برانس، والحمد لله رب العالمين، اللهم أدمها نعمة واحفظها من الزوال. وتوا البنات ما بقى لي كان باش نقول لكم ان شاء الله في فيديو اخر، بالسلامة وفي رعاية الله وحفظه. bye bye.